السلام عليكم. درسنا اليوم بط وطيور. بط وطيور. حرفنا الجديد هو حرف الط. حرفنا شنو؟ ط. يعني عندنا الحركات الحلوة. أول حركة أخذناها ط، ط. بعدين ط طو. آخر شي أخذنا ط طي. إذن أي حرف يجينا لازم نخليه ويا الحركات ويا حروف المد الطويلة. هسه حروف مد الطويلة هي اللي تعلمناها الآ و يي. ط طا. ط و طو. ط ي طي. ط طا. ط و طو. ط ي طي. هسه الكلمات اللي بيها حرف الط عندنا ب ب ط بط. ب ب ط بط. كنا شايفين البط، وهاي وحدة من عندهن اللي واقفة هنا يمنا. شلون نقراها الكلمة هاي الحلوة؟ ب ب ط بط. شوف بعد كلمات، كلمة طيور. شو ذن الطيور الهواية؟ شلون راح نقرا هاي الكلمة؟ ط طو ي يو طو يو ر طيور. ط طو ي يو طو يو ر طيور. كلمة جديدة، كلمة طارق. شلون راح نتهجاها؟ ط طا ر ري طاري. ق طارق. ط طا ر ري طاري. ق طارق. كلمة جديدة، كلمة لطفي. شلون راح نتهجى لطفي؟ ل لو. ط لط في لطفي. ل لو. ط لط في لطفي. كلمة لطفي. عندنا بعد كلمة طالب. راح نتهجاها. ط طا ل لي طالي. ب طالب. طا الإيلي طالي. ب طالب. ط طا الإيلي طالي. ب طالب. كلمة طار. هاي الحمامة طايرة. شلون راح نقراها؟ عندنا الط أيضا يمها مقطع ط وياها طاني مقطع طا. طا ر طار. ط طا ر طار. كلمة طار. شوف بعد كلمة يطير. كلمات الخارجية يعني خارج المنهج. كلمة يطير شلون راح نتهجاها؟ ي ي ط يطي يطي. ر رو يطير. نعيدها. ي ي ط يطي يطي. ر يطير. عندنا بعد كلمة خارجية أيضا، كلمة وطني. و و ط ط وط. نيني وطني. و ط ط وط. إنيني وطني. و ط ط وط. إنيني وطني. كلمة فاطمة. شلون راح نتهجى كلمة فاطمة؟ ف فا ط طي فاطي. فاطمة. تو فاطمة. فا ط طي فاطي. فاطمة. فاطمة. عندنا كلمة فلسطين. شلون نتهجى كلمة فلسطين؟ في الإيلي فيلي. فلس طي فلسطين. فيلس
طينو. هنا حرف الإس عليه هاي السكون، معناته إنه هذا الحرف ما يتحرك، هاي علامة الحرف إذا ما تحرك نخلي عليه سكون. إلى اللقاء، نلتقي في الدرس القادم. شكرًا، وإن شاء الله تكونوا استفاديتوا من حرفنا اللي كان هو حرف الطاء. شنو كان حرفنا؟ حرفنا حرف الطاء في درس بط وطيور. وشكرًا.